نبدا بحاجة اخرى. اصبر اصبر. هيا بسم الله. السلام عليكم، صباح الخير عليكم، نهاركم زين، نهاركم طيب من بازار كل الناس. ماليزيا ديما حييناكم بجديد او روج جاب تليفوني وساعة ساعة يهبل. المهم صباح الخير عليكم الحبايب. بسم الله ما شاء الله. الجيلي الاسطورية تاع 50,000 للقطعه، ابابا 50,000 للقطعه ما شاء الله. بيوشي قلوشي بلوشي ب 50,000 quantité. واش راح نقول لكم، يوميا جديد، الاعمار راهم متوفرين المرة هذه ب هو اللي جاو من لقاش الاعمار. مرحبا بكم كامل. بسم الله ما شاء الله. جديد تاعها راهو متوفر بقوة. صباح النور، مرحبا بكم كامل. live خفيف ظريف برك، live خفيف ظريف. راني جايك راني جايك. اجا بابا اجا اجا تشوف اللوز. انا هي لك الحطه. بسم الله. كل يوم خاوتنا. اليوم وشنو هي؟ يا ربعه يا ربعه خاوتنا جديد. سمع شوف، يا ربعه يا ربعه سبت في بازار كل الناس. هيا تفرج لي تشوف. يا ربعه سبت في بازار كل الناس. خاوتنا الجيلي راهي disponible 50,000 قطعه بال quantité. اهدر تحضر لك la taille. بسم الله ما شاء الله. مرحبا بكامل les clients، les clients الزيني تاع بازار كل الناس. عجبني. مرحبا بكم تاع بازار كل الناس. ماليزيا. بسم الله. même هذه البضاعة راهي متوفرة في بازار كل الناس. 1014 50,000 قطعه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وين راهي الحاجة؟ عجبتني. المهم اهلا وسهلا ومرحبا خوتنا. بوكسر كيما راكم تشوفوا راهو disponible. سامحوني بوكسر بنات. ها même العمار رانا زدنا وفرنا. ها العمار راهم disponible. هذو بنوتات. شوف لي تشوف في جديد هاجا ولا اروع. عليكم السلام وصباح الخير عليكم les clients، les clientes تاع بازار كل الناس. عمي حمودي هيا بسم الله الحبايب. بسم الله. اي نقول لك هاجا راح تهبل والله، راح تهبل. ما لقيتش من نبدا لكم ال live، والله ما لقيت من نبدا. المهم خاوتنا مرحبا بكم خاوتنا. اقوى live، live بازار كل الناس ماليزيا. اروح تتقلش معايا، اروح دير l'affaire معايا. بابوش 45,000 قطعه. او شوف لي هذه، شوف ماما لا ماما كيما قالوها ناس يزي وزو. اسمع حاجة هو اللي راهي متوفرة. هاك 45,000 القطعة. تفرج لي تشوف، تفرج لي تشوف. هي هاك ما شاء الله. les pointures راهي تفرج لي 42 42 ما شاء الله. شوفي تشوف اختي العزيزة 39 45,000 في البيازا في ال qualité الباهيه خلاص ما شاء الله. يا 45,000 45,000 ما شاء الله. تفرجوا تفرجوا معايا، ما عندكم وين تروحوا. راني نقول لك الخير راهو كبير، l'affaire راهي كبيرة معانا. شوف لي تشوف. هيا هاك هيا هاك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حاجة قوة. اروح عمي حمود عايشك. هيا بسم الله. ماشي. المهم les capris هكذا ثاني راهم disponibles. Capri les modèles حلي لي capri disponible بي قوة. خلصنا في بازار كل الناس ماليزيا. شوف لي شوف. هيا ها نقول لك ال capri بالانواع والاشكال راهو disponible. نعطيكم خفيفة برك. ها capri واش راح نقول لكم، affaire ما تفرق. هيا ها هيا ها capri راهو ما يترى. ها capri disponible دي قوة. ها هذه يوميا خاوتنا، يوميا راح نحط لكم. ها يوميا راح نحط لكم الحطه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حاجة تكتاكي خاوتنا. Les couleurs les modèles ثاني راهم disponibles. اهلا وسهلا ومرحبا بكامل الحبايب. ارواح تشوف رجالي يا رجالي يا رجالي يا رجالي يا رجالي. تشوف لي الحطه رجالي، تشوف لي اللوزي. بسم الله. لباس كيف كيف ثاني راهي disponible. حلي وزيد جبد لي الموديل هذاك عم احمد. يعطيك الصحة. هاك في ال next الأعمار ثاني راهم disponibles فيها. هاك les couleurs. المهم الكبير راهو disponible حتى ل 16 سنة. شوف كيما هذه. اعطيني تشوف. وخير مدام، لاباس؟ خير. اتفرجي، تشوف حاجه. صباح النور، والله غير لاباس، سؤال عليكم، ربي يحفظك. تفرجي، تشوف فيها من الكبير للصغير، ها الكبير للصغير 20,000، 20,000 القطعة. فيها من zéro وطلع، من zéro 6 mois هكذا، من zéro 6 mois وطلع الحبيب، وفيها دراري وبنات. مرحبا بكامل الحبايب و les clients الزينين تاع بازار كل الناس. هي تفرج لي تشوف، تفرج، هي تفرج لي تشوف الحطه، تفرج لي تشوف، تفرج لي تشوف، وارواح تشوف معايا. بسم الله. وين نجيك؟ ال body couche. سامحوني، تشوفوا دقيقة باش نصور. نجيك لل body couche، شوف لي تشوف، هيا هاك ال body couche ثاني راهم بالعمار، ها disponible بالعمار. فيزو c'est كيف كيف راهو disponible حبايب، فيه les tailles كامل، راهو متوفر 30,000 القطعة. عندكم les body couches ثاني راهم disponibles ب les tailles كامل تاعهم. هاك في ال coton، في ال qualité الملاوحة خلاص، صح مليحة خلاص. صباح النور اختي نجوى. تفرج تشوف، المهم l'affaire راهي بقوة. body couche، شوف ما شاء الله اللي راهم متوفر، même les bustiers débardeurs ثاني راهم disponibles بابا في بازار كل الناس. شوف لي تشوف، هي هاك les bustiers و les débardeurs ثاني راهم disponibles، حاجة ما شاء الله. body couche راح نقول لكم les modèles، الالوان، واش راح نقول لكم؟ ها ذراري وبنات، حاجة ما شاء الله. عندكم débardeur ثاني ذراري وبنات ثاني راهو متوفر ثاني بقوة. وروح تشوفوا معايا جديدة يا عمي حمود، نروح منهم من هنا نمشي لخاوتنا. اهدر تحضر لك la taille، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حاجة في الباهي. عندكم خاوتنا اي راح تتفرج لي تريكو ولا اروع، متوفر خاوتنا في بازار كل الناس. ماليزيا بابا، شوف لي تشوف، وخير خي، شوف لي تشوف، هاك هيا هاك تريكو في الخشين، في الاصلي، حاجة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. même ال grande taille راهو متوفر فيه. ها تفرغ تشوف، روح لحاجة واحدة أخرى. ماما أنا ماما روح لك، تفرغ، روح لحاجة واحدة أخرى. هاك شوف، هاك اللي تشوف عمي حمود، افتح لي تشوف، افتح لي تشوف الحطة. هاك حبيبي اللوسي، هاك حبيبي الأناقة في ال dégriffé، هاك ديادورا في ال dégriffé، في الجيل c'est كيف كيف. شوف لي تشوف، ولا لا مهبولة هذه، تشوف couleur وحدة. شوف تشوف الكوك هذا، ها حاجة قوة 150، حاجة قوة. ها ما نخلطوش، ما نخلطوش، ما نخلطوش. ها شوف لي تشوف البايتون، ها شوف ال qualité تاعو، حاجة قوة. المهم les marques خاوتنا جيتك تشوفها، هذا ديادورا ثاني في ال dégriffé، حاجة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حاجة قوة. المهم مازال كيما راكم تشوفوا خير كبير. c'est bon عندنا حمود، اروح لي من هكا، اروح لي من حبيبي. ايا هاك الخاوه، اي الخاوه، الخاوه تريكو تاع 100 c'est كيف كيف ثاني راهو disponible حاضر ناضي في بازار كل الناس. ماليزيا بابا، شوف لي تشوف، ايا هاك ارجع لي تشوف les modèles، شوف لي تشوف الزهر. المهم des modèles خاوتنا اعداد، des modèles تلقاوي اللي راهم متوفرين غير ب 100 القطعة. ارحي خاوتنا، هذا هذه راهي affaire كبيرة. شوف ها يا ها ها ما شاء الله، حلي تشوف عمي حمود، شوفوا يعني ها ما شاء الله. ربي يحفظكم خويا عبد الرزاق، ربي يحفظك. شو شري هذا 100,000 برك، او 100,000 حبيبي. ارواح شي سعيد، راني ما نقول لك حاجة، نحي لك كل بزي يوميا الحطه. شوف تشوف هاك تشوف، او تيجيبي هذا تيجيبي خاوتنا في بازار الناس، حطه كبيرة، انا كبيرة. واش راح نقول لك؟ يندم اللي راطي، حتى يندم اللي راطي. هذا الاناقة بسم الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. تفرج تشوف، اتفرج قد هذه يقول بداو يقول عم حمودي 100,000 خاوتنا. تفرج ب 100,000 القطعة، ب 100,000 القطعة، ب 100,000 القطعة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حاجة خويا أروع. ها في الزهرة حاجة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حاجة ولا أروع. مزال هيا أروح لي تشوف، أنا نعطيك الله خير، نعطيك الله خير، نعطيكم خير. الهاجة المربوحة خاوتنا، وين ندير l'affaire؟ تفرج، راني جايك عمي حمود. راه هالي لازم تشوف les modèles الهاجة. شوف لي شوف، عليكم السلام الهاجة. شوف شوف في جاك جونز خاوتنا، ما شاء الله، حاجة روعة، حاجة ما شاء من يعني حمودي. ها هاك ال signal ما عندوش، راه هي ها في جاك جونز، حاجة ما شاء الله. انا نقول لك لوزي كبير، حطة كبيرة، علاقة كبيرة اللي راهي متوفرة. les couleurs الكل فيهم، les jaquettes فيهم ال col ridé فيهم، ال col rond فيهم، ال col V، les couleurs راك تشوف بقوة. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إمبراطورية كل الناس ماليزيا. ها شوف، ما شاء الله، حاجة شوف les modèles بالجمعة من حلوشة. والله من حلو الجمعة برك اللي ما نخدموش. ها كيما هذا col relevé، حاجة ما شاء الله، مخلطين les modèles. ها حل على جناح وشوف اش راح نقول. ها لا تروح تشوف، هيا ها 100,000 القطعة. مرحبا بكم كامل les clients و les clientes. عندكم بوكسر كيف ثاني راهو متوفر، بوكسر 20 5%، هذا في كل وقت. اش راح نقول لكم؟ في كل وقت يندم اللي ما يجيش البازار. كل الناس تفرج اللي تشوف، هذا راهو متوفر في كل وقت. les tailles الكبار ثاني راهم disponibles، حاجة ولا أروع. هيا هاك، هيا هاك، شتي صحيت عمي حمودي. هيا هاك فاميلي، والله خليني 20,005 ميوم. هاك حمودي اجبد لي هذا أكبر 20، اجبد لي شو عمي حمودي هذا. شوف لي شوف، ها ها هذا وغبر ما عرف لا غبر. شوف لي شوف، ها حاجة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ها في اللوطو les modèles، واش راح نقول لكم؟ راهم variés بالبزاف. اهلا وسهلا ومرحبا بكامل الحبايب. هيا ارواح لي تشوف منا حبيبي، ارواح تشوف. هيا هاك حاجات شوكي باهي بالبزاف، البوص باهي بالبزاف، ال bleu nuit، bleu nuit هل تشوف 120، هذا راهو 120 خاوتنا، كاين تريكو تاع 100. شوف شوف، هيا ها هاجا هو يجي فوطة من الداخل، انسى يدير الحبة. هذا راهو تاع 120. شوف هنايا كيفاه يجي، خرج les détails، حاجة ما شاء الله خاوتنا. فيه trois couleurs، مازال فيه اللي قال عمي حمود راه. المهم حاجة قوة. ها هو ال gris. أهلا وسهلا ومرحبا بكامل الحبايب، راهم متوفر في الفيما وفي البوص. بسم الله، زيد هيا صحيت، هيا هاك بسم الله ما شاء الله، حاجة و لا أروع. مرحبا بكامل الحبايب في بازار كل الناس ماليزيا. المهم جديد خاوتنا راهم مازال بقوة. les cargos هكذا راهم ثاني disponibles، عندكم les caleçons، عندكم débardeurs، les articles مازالوا disponibles بقوة. أهلا وسهلا ومرحبا بكامل الحبايب في بازار كل الناس ماليزيا وبازار كل الناس الميكاتورز. في أمان الله.